السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، في احسن الاحوال جيدة يا ربي. كما كتشوفوا، نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم بيتي مع دينا. اول حاجة خوتي، كنبغي نشكركم من كل قلبي، شكرا جزيل الشكر، فالشكر قليل في حقكم صراحة الله. كنقول لخوتي اللي دخلوا عندي جدادين، كنقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا، مرحبا بكم والف مرحبا. والبنات معايا، خوتي اللي كانوا معايا، كنقول لهم حتى نتوما مرحبا بكم الف مرحبا، راه دار داركم. شكرا لكم بزاف اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، كنحييكم من كل قلب ديالي، فرحتوني، بغيت ربي يفرحكم. كما كتشوفوا اخوتي، اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم بعض الاجزاء من النهار ديالي. ها نتوما معايا وما تمشيو فين. ايوا البنات، كما كتشوفوا نهار ما فيه والو صراحة الله، جبرتوني كنعمل الغدا. من بعد ما غادي نعمل الغدا غادي نغسل ديك القشوع. خصني ضروري نسبق الغدا، نوجدو هو الاولي، باش ملي غيجي الراجل من الشغل غادي يجبرو واجد باش نتغداو. ايوا صافي، عاد ديك الساعة غادي نغسل ديك القشوع، هما اللي كتشوفوهم قبالتكم، راه معارمين تما. سبحان الله. قولوا لي البنات، واش نتوما ما كيتسالى لكم شي شغل ولا غي انا؟ الصراحة الشغل ما كيبغيش يتسالى خوتي، والله العظيم بنادم كيقايل واقف والشغل ما كيتسالاش. كما كتشوفوا البنات، انا كنقطع بصله، كنقطع عشوائيه، يعني كلشي على الطبيعة ديالو، ما كاين لا زواق لا حتى شي حاجة. جبرتوني قطعت البصله طريفات وغادي نكمل ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا البنات، عندي واحد شوية ديال الدجاج هنايا، غادي نعدلو في الطاجين وغادي نعدلو مع البطاطا والزيتون ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي، هانتوما كما كتشوفوا، نخليكم معايا. ايوا كما قلت لكم البنات، هانتوما كتشوفوا، من بعد ما شبرت طريفه الدجاج عملتهم في الطاجين، كيجيو في الطاجين لذاذين على الطنجره. ايوا عملت لها الزيت اخوتي، ودابا غادي نعمل السكينجبير كما كتشوفوا، وغادي نعمل له الخرقوم ها هو، وغنعمل له الابزار. الابزار انا ما كنكثرش منه البنات، كنعمل له منه غير شوية باش ما يجيش يحر على حساب العيال. وهنايا البنات عندي القزبور، شوية القزبور، شوية المعدنوس. كما كتشوفوا البنات، كنقطع تقطيع عشوائي عادي. كنتمنى البنات تقبلوا عليا، وكنشكركم بزاف اخوتي، وكنشكر البنات اللي جاو خوتي، المهم مشاهدين، كنشكرهم كاملين اللي جاو عند اختي مليكة، فكنقول لكم جزاكم الله خيرا، وكنشكر اختي مليكة مرة اخرى. كما كتشوفوا البنات، راني عملت الربيع ودابا عملت الثومه، عملت واحد جوج دروس الثومه، ودابا غنعمل ملون غذائي كنقولوا له زعفران. وصافي البنات، غادي نعمل ملحة كما كتشوفوا، ملحة على حسب الذوق. وصافي غادي نردها فوق البوطه ديالي، من بعد نردها تشحر ان شاء الله يا ربي. ايوا البنات، كما كتشوفوا، ملي رديت الغدا، خليت الغدا كيطيب، ودابا جبرت وانا كنغسل هاد الروينه، دا القشوع اللي عندي هنايا. كما قلت لكم، الشغل ما كيبغيش يتسالى خوتي، والله الا البارح كنت خرجت وجيت عيانه في العشية وما كنتش غسلت القشوع د العشاء. ها نتوما البنات، من بعد ما طاب الطاجين ديالي، كنستنى يتشرب شوية المريقه. ايوا صافي، مرحبا بكم اخوتي وخيركم في داركم، مرحبا بكم الف مرحبا. كنتمنى تقبلوا عليا وجبرتوني دابا نعمل شوية شليضه خفيفة ظريفه. ايوا ها نتوما معايا البنات اخوتي، ما تمشيو فين. ها انتم اخوتي، من بعد ما طاب الطاجين، ها هو. مرحبا بكم والف مرحبا، مرحبا بكم اخوتي، قبلوا عليا وصافي. وهي من بعد ما عملت الشلاضه ديالي خفيفة وشكرا لكم اخوتي، شكرا على التفاعل ديالكم معايا. غادي نعمل لها بطيطه هنايا العائلة ستيتوا. ها هو الطاجين ديالنا المتواضع جدا. مرحبا بكم والف مرحبا خوتي. كما كتشوفوا البنات اخوتي، ها هو من بعد ما طاب الطاجين ديالي، عاود قلت لكم مرة ثانية، ها هي فردوس، عاد فيكم التحية بنتي فردوس. واخا ماما، واخا ماما، واخا. يلا. السلام المشاهدين ديالنا، كيف نتوما؟ مزيانين؟ كما كتشوفوا ماما عدلتنا الطاجين والشلاضه، وكنتمنى تعدلوا like واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. شكرا اخوتي وتحياتي لكم.